الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت. down. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا قل ما أسألكم عليه من أجر وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. أسألكم عليه من أجر إلا ما شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت
وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وتوكل على الحي الذي لا يموت. وتوكل على الحي الذي لا يموت. وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. ما شاء الله. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام أحسنت يا قاضي، أحسنت. ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد
نسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. الله أكبر. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. إن شاء الله. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. أعزك الله، أكرمك الله، يبارك في علمك. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن. إن شاء الله. قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيك. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
يمشون على الأرض هونا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ما شاء الله بارك الله فيكم. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ما شاء الله. إنها ساءت مستقرا ومقاما. ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت بارك الله. قرأت القرآن صوتا جميلا. تحية الله دون انتظار. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. ما شاء الله. وكان بين ذلك قواما. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الله. ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج
المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله فيكم حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى ما شاء الله بارك الله فيكم. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى أجملت أحسنت. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى أيوة جيد جيد. أيوة. سبح اسم ربك الأعلى ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء أعز الله مثواكم وجعل الجنة مقامكم في الآخرة. بارك الله فيكم. يا رب. إنه يعلم الجهر وما يخفى ما شاء الله. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا أسلمك الله. أسلمك الله. بارك الله. قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى ما شاء الله. بل تؤثرون الحياة
الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى لقد نورت قلوبنا بصوتك الله يبارك فيكم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله